بسم الله الرحمن الرحيم. موضوع هذا الفيديو هو إنجاز تمرين رقم 6 من سلسلة تمارين ثنائي القطب RC. نقترح دراسة التوتر بين مربطي المكثف. يغذي مولد قوته الكهرومحركة E موصلا أوميا مقاومته R تساوي 100 أوم، ومكثفا سعته C مركبين على التوالي شكل واحد. إذا مولد مؤمثل للتوتر، قاطع التيار، موصل أومي، ومكثف سعته السي. يمكن جهاز الوسيط المعلوماتي من تتبع تطور التوتر UC بين مربطي المكثف بدلالة الزمن. عند اللحظة T تساوي صفر نغلق قاطع التيار K فنحصل على التسجيل التالي، أي شحن المكثف. السؤال رقم 1: حدد قيمة القوة الكهرومحركة E مبيانيا. إذن واحد، تحديد تحديد القوة الكهرومحركة E. كيف نحدد القوة الكهرومحركة؟ بالطبع نحددها بالمقارب. المقارب يتقاطع مع محور الأراتيف في 6 فولت. إذن E تساوي 6 مبيانيا تقاطع المقارب مع محور الأراتيف. السؤال رقم 2: كيف تتغير شدة التيار خلال الزمن؟ إذن ثانيا نجيب ثانيا هنا تتغير تتناقص شدة التيار أثناء التفريغ. خلال التفريغ تتناقص شدة التيار. ثالثا، اكتب المعادلة التفاضلية. معادلة التفاضلية التي يحققها التوتر UC. إذا بالطبع المعادلة التفاضلية أول شيء هو قانون إضافية التوترات. قانون إضافية، نكتب قانون إضافية التوترات. لدينا UC زائد UR تساوي E. UC قانون إضافية التوترات، UC زائد UR تساوي E، حيث UR قانون أوم يساوي RE، R في E، و E مشتقة الشحنة DQ على DT. إذن مشتقة الشحنة DQ على DT تساوي أيضا C DUC على DT. ونعوض في المعادلة التفاضلية. إذا UC زائد R في E أي RC DUC على DT تساوي E. إذا هذه المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر UC خلال الشحن. كذلك المعادلة التفاضلية بالنسبة لQ التي تحققها الشحنة Q. لدينا UC زائد RE تساوي E أي UR. إذن UC تساوي Q على C، و RE R DQ على DT تساوي E. نضرب الكل في C. إذا نجد Q زائد RC DQ على DT تساوي C في E. إذا المعادلة التفاضلية التي تحققها الشحنة Q. السؤال رقم 4: حل المعادلة التفاضلية. حل المعادلة التفاضلية. بالطبع بالحل نجد الثوابت A وألفا، وتحديد الثوابت A وألفا، بحيث حل المعادلة UC T يساوي A عامل لواحد ناقص إكسبونونسيال ناقص ألفا تي. من هذه المعطيات
إذا كيف نحدد هذا نشتق بالنسبة للزمان. إذا دي يو سي على دي تي تساوي اشتقاق بالنسبة لواحد يساوي صفر. إذا اشتقاق إكسبوننسيال ناقص ألفا يساوي ناقص ألفا ناقص في ناقص وزائد. إذا ألفا إكسبوننسيال ناقص ألفا تي. ونعوض في المعادلة التفاضلية لإس سي. إذا إس سي عامل لواحد ناقص إكسبوننسيال ناقص ألفا تي زائد ار سي دي يو سي على دي تي ألفا إكسبوننسيال ناقص ألفا تي دي يو سي تساوي أو. ننشر هذه المعادلة ناقص ألفا ناقص إكسبوننسيال ناقص ألفا تي زائد ار سي ألفا إكسبوننسيال ناقص ألفا تي تساوي أو. ونعمل إكسبوننسيال إكسبوننسيال ناقص ألفا تي عامل لناقص واحد زائد ار سي ألفا زائد يساوي أو. تتحقق هذه العلاقة إذا كان تساوي أو والمعامل ناقص ألفا زائد ار سي ألفا يساوي صفر. قلنا بالنسبة ننشر المعادلة. إذا ناقص إكسبوننسيال ناقص ألفا تي زائد ار سي ألفا إكسبوننسيال ناقص ألفا تي تساوي أو. نعمل إكسبوننسيال ناقص ألفا تي عامل ناقص واحد زائد ار سي ألفا زائد تساوي أو. تتحقق هذه العلاقة إذا كان المعامل يساوي أو والمعامل ناقص واحد زائد ار سي ألفا يساوي صفر. ونحصل في النهاية على الثوابت تساوي أو وألفا تساوي واحد على ار سي أي واحد على طو. السؤال الموالي. إذا المعادلة الزمنية أولا نكتب المعادلة الزمنية التي حصلنا عليها هي إش سي لتي تساوي أو عامل لواحد ناقص إكسبوننسيال ناقص تي على ار سي علما أن طو تساوي ار في سي. السؤال الخامس تعبير شدة التيار إليتي. إذا إليتي نشتق بالنسبة للزمن إليتي تساوي سي دي إس سي على دي تي. نشتق بالنسبة للزمان فنجد سي أو بالنسبة للاشتقاق لواحد سي أو و إكسبونسيال ناقص واحد على إرس ناقص تي على إرس الاشتقاق هي في واحد على إرس سي إكسبونسيال ناقص تي على إرس سي. نختزل على السي فنجد أو على آر إكسبونسيال ناقص تي على إرس سي أو ناقص تي على طو. إذا أعيد. قلنا بالنسبة ل إليتي تعبير إليتي سي دي إس على دي تي. نشتق بالنسبة للزمان هذه العلاقة اشتقاق واحد يساوي صفر. إذا ناقص في ناقص زائد اشتقاق لإكسبونسيال ناقص واحد على إر سي يساوي واحد على إر سي. إذا سي أو على إر سي في إكسبونسيال ناقص تي على إر سي نختزل السي فنجد أو على إر تساوي نجد إليتي تساوي أو على إر إكسبونسيال ناقص تي على إر سي. والسؤال الأخير أو السؤال السادس حدد تحديد طو مبيانيا. بالطبع هناك عدة طرق طريقة المماس وطريقة أيضا 0.63. إذا نستعمل
سي ليطو تساوي 0.63 في أو 3.78 فولت، ونجد مبيانيا طو تساوي 20 طو تساوي 20 ملي سكوند. نجد مبيانيا طو تساوي 20 ملي سكوند. السؤال الأخير السعة، تحديد السعة سي، تحديد السي. إذا لدينا طو تساوي ار في سي، وبالتالي سي تساوي طو على ار، أي 20 في 10 أس ناقص 3 على ار 100. فنجد أن سي تساوي 2 في 10 أس ناقص 4 فرد. هكذا نكون قد أنجزنا تمرين 6 من سلسلة تمارين ثنائي القطب RC. نتمنى لكم الاستفادة جيدا، وإلى اللقاء إن شاء الله في موضوع آخر.